ودابا غادي نكونو حصلنا على اكبر كوكيزه كبيره بزاف بزاف. شوفوا المفاجاه، صيدت اكبر كوكيزه في المغرب. اي فوالا. دابا هادي غادي ندخلوها طيب في الفران وغادي نحطوها بحال هكا، يعني بلا ما تبقاو تعذبوا تحطوا كوكيزات صغيورين صغيورين، اللهم ديروها كبيره. هذا هو الاختراع ديالي. نوريكم. اجيو. جيسبر que vous allez bien. فيديو جديد، نتمنى تكونوا على خير. الوغ هاد لا فيديو سبيسيال باش نشاركو معكم واحد لا غوسيت ديال الكوكيز. كنت ديجا حطيت لكم لا غوسيت ديال لي كاطو صغيورين بالشوكولا بنوتيلا زوينين، نتمنى يكونوا عجبوكم. بيان سور زوينين، عجبوني، فنين غلالين. الوغ نتوما غيعجبوكم. غاديش يخلوني نصور. الوغ دونك دابا غادي نمشيو ديراكتومون نشوفو لي زانغريديون ديال الكوكيز. يلا. لا انا ديجا في لاكويزين. يلا ها هما. محتاجة 400 غرام ديال الدقيق، 150 غرام ديال سنيده، سكر سنيده، وغنحتاجو خماره وفاني و 125 غرام ديال الزبده، وغنحتاجو الشوكولا ديال الكوكيز، وغنحتاجو 2 بيضات. هادو هما المقادير اللي عندنا. خاصنا ناخدو هاد الشوكولا ندوه يبرد في الثلاجه، حيت الا بقى لينا مع الحراره ديال المطبخ غادي كيبدا يذوب. مي نورمالمون هو خصو يدار في الحلوى هو بارد، الوغ في الكوكيز هو بارد. الوغ دابا غادي نديه الثلاجه. فوالا غناخدو دابا سنيده. بسم الله. 125 غرام ديال سنيده، معلقه ديال 4 المعالق بحال هكا ياك. غناخدو فاني، غناخدو خميره، ناخدو 2 بيضات، غادي ناخدو الزبده، معلقه ديال 25 غرام ديال الزبده. هاد لابوط فيها 400 غرام. الوغ دونك غادي ناخدو نحيدو لنا هكاك، غتجي شي 5 المعالق. احسن ما بغيتوش تكثروا الزبده ما تكثروهاش. فوالا. ودابا غنحاولوا نخدموا هذا الخليط مزيان. ناخدو هذا وها انا ناخدو سانا. بيان سور ضروري خاصنا نكونوا كنصاوبوا شي كاطو، نحاولوا نضحكوا، من نديروش كاطو معبس. حيت الكاطو راه كاطو حليوه. ناخدو هذا ولا هذا كيبان لي شويه كيجي خاصو بحال لا كريم شونسي باش ندوز ولا هذا، مي هادو خاصو هكا يكون. المهم تكتبوا لي في الكومونتير شنو الفرق، ما عرفاش انا شنو الفرق. صافي غنبقاو نخدموها مزيان. عندكم الباطور ممكن تستعملوا الباطور. باش نبقى ديما تبقاو اون فاس معايا تعطوني دي موتيفاسيون، نعطيكم دي موتيفاسيون وحنا غاديين. ما كنحبش ها كيفاش حسن ندير على الخليط كيجي زوين. فوالا كيجي بحال هكا. عاد دابا غادي نضيفو الدقيق، نزيدو في الدقيق بشويه كيما قلت لكم 400 غرام ديال الدقيق باش نحصلوا على عجين.
على بات. دابا نبدا نزيد بشويه بشويه ونخلط. الوغ بعد ما جمعنا العجينه ديالنا حصلنا على لاباط بحال هكا. دونك دابا غادي نزيدو عليها هاد الشوكولا تاع الكوكيز ونحاولوا نعاود عاوتاني نجمعها بالشوكولا. دائما هاد الشوكولا خاص يكون مجمد باش ما يذوبش لان حنا كنخدموا فيه مع العجينه. نوريكم دابا الطريقه. يلا على هاد الطريقه كيفاش غتكون. فوالا هاد الطريقه كيفاش غتكون. مي جو بونس نقص واحد شويه حتى نشوف واش غيجيني كثير ولا يبغى على حساب. كيبان لي فرغت الشوكولاط كامل ياك المشاهدين. كيبان لي فرغت الشوكولا كامل. فوالا غنبداو نجمعو فيه بحال هكا في وسط العجينه. واخا كيطيح لكم كتبقاو تخشوا فيه هكا صافي. غنبقاو على هاد الطريقه حتى نجمعو كامل. دابا ولات عندنا بحال كوكيزه كبيره. هاهي العجينه ديالنا قسمتها على 4 لي بول بحال هكا. هنا بقاو عندي 3 حيت الاولى انا درت لها بحال هكا، درتها على شكل بحال هكا، دورتها هكا باش تجي بحال الطريقه ديال الفقاس كما كنبغيو نديرو الفقاس. ابخي غادي ندير هادي في البابي بحال هكا سلوفان ديال الطبخ اللي كان ديجا حطيته يبرد في المجمد باش هاد الشوكولا ما يذوبش لينا. الو غندير بحال هكا. غادي نديرها هنايا ونلوي عليها السلوفان وندخلها للثلاجه. يعني كل بول من لاباط ديالنا غنديرها هاد الطريقه. وحنا كندورو في هاد لاباط ديالنا بحال هكا كنشوفوا الا كان عندنا شي فراغات من الشوكولا كنعاودو نديروهم هنايا كندخلوهم وكنعاودو ندوروهم هكا. دونك نكمل لكم هادي كما قلت لكم. غادي ندورها هنا وغادي نشد عليها وغندخلها للثلاجه ان شاء الله. وغادي نكمل هاد البول كامل. ضروري يكون عندنا ماش بحال هكا مادي باش نقدروا نقطعوا به. واخا هاد لي كوكيز كيكونوا جامدين مي خاص يكون الماش بحال هكا باش يجونا مقادين في التقطيعه. دونك بحال هكا. فوالا هما لي كوكيز ديالنا خرجوا. دابا تبعوا معايا. ديجا طاوه هنا درتها بالدقيق وهذا والزبده باش نقدر نصفي لي كوكيز ديالنا. وها لي كوكيز دابا نبداو بسم الله باش تشوفوا معايا. دونك فوالا كنقطعوهم بحال هكا. نحاولوا ما نديرهمش رقاق باش يتقطعوا لينا مزيان بحال هكا. وكنبقاو غادي على هاد الطريقه. سنوريكم الطريقه كامله كيفاش غادي تكون. ها لي كوكيز ديالنا كملتهم في التقطاع. دابا غادي ندخلهم للفران. فوالا وباقي عندي هذه غير لا راه كيجي فيهم بزاف. باقي عندي ها هو. نحاول ندخل لابارتي الاولى عاد نرجع نكمل. يلا باش ندخلوا الحلوه للفران. جي ات باش تشوف كيفاش غادي يجيو صراحه. يا ربي كوكيلاتي هم هادو نتوما بحال تقولي ايموتيكون اللي كيضحكوا. اي فوالا لي كوكيل ديالنا وجدوا. نوريهم لكم 1 2
اي 3. زوينين بزاف بزاف بزاف، والبنات كنصحكم تجربوهم سواء البنات والدراري. علاش الدراري تما ما يديروهمش؟ فوالا زوينين بزاف. صراحه عجبوني هما، وهذيك الكاطو اللي صيت اللي وريتكم في لا فيديو الاول زوينين بزاف. نجي نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوهم على حقهم وطريقهم. ومن بعد غادي قبل من هذا الشيء غادي نقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. امسيه سعيده، ونتمنى دوزو الويكاند ديالكم زوين. واخا حنا عارفين دابا بان سيمانه كامله ولات عندنا ويكاند، مي نحاولوا نخلقوا شي امبيونس زوينه في الويكاند باش نحاولوا نسيباريو لا سيمين على الويكاند ونحسوا بداك الويكاند ياك. يلا تلاقاو في فيديو جديد، ونخليكم مع النظره المقربه ديال لي كوكيز. بيزو.